والحاجة اللي تحبس لك مخك انسى. خاطيها football كاع، واش كاين؟ انتي واش تعرفي في البالون؟ انتي la touche تحسبيها corner. ديري les statuts على les joueurs زعما يعرفوا football. مانيش مليحة خسرت البارسا، مانيش مليحة خسرت الريال. زيد نصيب وحده تهضر على البالون في la liste تاعي نسيبريميها direct. نسا يعرفوا ال football بركة. Ma chérie, on fait هذيك la chorégraphie qu'on a apprise. Oui, bien sûr. كي نحسب حتى 3 عبز لهنا. هاي، شتا؟ ايا. شو هي راكينا؟ تشوف، 1 2 3. حبسوا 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 حبسوا، بكم تخيلوا علينا. ريح ريح، وش بيكم تخيلوا؟ ظلوا تخيلوا توما راكو في Arab Talents. كاميليا. Oui. حبيت شغل هذه التصويره راك تشوف فيها، هذه يشوفوها كاع الناس. يا حي ما يعرفش، حبس فور، ما تعرفش عندك فيسبوك ما تعرف ديرو، ما يعرفش، حابس حابس بزاف. او تحبس في نورة تحلبوا بقرة. انا نورة تحلبوا بقرة ديرو. Donc tu prends ta photo, ici, et après il y a le bouton partager. Donc tu appuies dessus. Et après t'as ça. Et dis-moi, tu veux écrire quelque chose? Tu que moi, tu que moi. اه فهمت. نوض نوض حل الباب، نوض. نوض نوض حل الباب، نوض. نوضي نوضي حل الباب. هذا راه ماك امي، هذا الرهج هذا. شحال باسل هذايا، وين يروح يتصور؟ خديجة إلا. خديجة. مساء الخير عليكم. مساء الخير، واش راكي؟ Ça va؟ بس خديجة. صح، معليش تعطوني mot de passe تاع الويفي، راحت لي la connexion. بصح شوفي مع جارنا هو اللي عطينا الويفي. نجيب لك الجلالي يقول لك بلي تحب تزيد عليها. خديجة ما ديريش عليه، ماركي تشوفي الكود تاع الويفي 04، والله العظيم غير نسيته، قولي ولا تشوفي. خديجة جيبي تليفون. هاكي حبيبتي. خديجة سمعتي باللي نحاو الفيزا تاع الالمان؟ حبس بزاف تاع بالك، نحاو الفيزا la Suisse ماشي لالمانيا المبلوكي. ايه la Suisse. إيه. Ni l'Allemagne ni la Suisse، نحاو الفيزا واحد la ville في الروس، en plus هذيك la ville ما فيها والو وقاتلهم البرد. سيد احمد راك حاب تروح؟ انا اولا البرد ما نجملوش، شوفي مع ليلو باك حاب يروح. او غير فوتها هذيا، انا ما نروحش ونخلي زين بلادي ولا لا؟ لا خديجة. بصح عليلو بالك تماك تخرج عليك، en plus جاب ربي les parkings تماك خير. تشوف شي تهدر، ماشي بنادم دوكا يضربها بعفسه على الوجه. ياسمين كملتي؟ Oui, c'est bon, on reconnecté. صح، هيا تبقاو على خير. بقى على خير خويا عليلو. انا ماشي خوك. قهوة حليب، انا كي نشوفك نترجع. كيفاه؟ كبرت بيك انايا، واش بيك؟ انا كي نشوفك نولي على لونك. لا انت ما كيش عارفه. واش انا كنت نقرا، كنت نجي نجري على جانب نيكو، ندخل يما عطيني قهوة حليب. نهار 4 تاع الصباح نشربك، كاش كيفاه كاع نسمح فيك. يا 10. كمال علاش حبست؟ كمل قصر مع القهوة حليب ديالك، كمال كمال. حشمت قدامك ما حبش تهدر. على بالك نتايا راك سامع بوالو واش كاين هنا في الدار. خليني نتقهوى يا حبابك، واش كاين واش صاري؟ La connexion قطعوها. فهمني درك انا كيفاش نهضر مع صحاباتي، قول لي. بيبي لهم يعاودوا لك. شوفي مع خوك عليلو هو اللي ريقليك. واش كاين ثم؟ راني نسمع في عليلو قبيلة خلصت على السيد في ال parking، رايح في البوليسي، حوسوا عليا la police وقيله. ايه لا واش راك تغنجق، راك خربطت هذه مع هذه. La connexion حبست راحت. يلا يسهل. وعبالي بلي خويا خشين. خشين بزاف. يجيب حقه بيديه. يا دوما مسؤولة، مسؤول fort ونتزوج normal، ماشي كيما هذا اللي شاد الطفلة 7 سنين. كيفاش تروح تشكي؟ انا نروح نشكي، انا نروح نشكي هنايا. يا اخي انت تجيب حقك بيديك، لا لا. نجيب حقي بيديتين؟ انا شغل ما فهمتش انا دوكا نتوما كيفاه، وانت ما دير والو، ندير معاك. روح اشكي تايا، روح اشكي هذا. لا إيه، روح انت اللي قبيح. روح انت ناضي زمانك، انا ما نروحش، OK. الصعمة ارواح هذه ربي يعيشك. إيه، روح روح. انا كي كون نستقهوى ما نهضر مع حتى واحد. كي راك تهضر على الطفله، هما ما حبوش يفيكسيو la date. ما نشكيش. تحبوا الانترنت نتوما، نافيغيو زمانكم، انا خاطيني وخاطيكم. وروحي شوفي خوك سيد احمد، ياك هضرت لك، نبقى نعاود تساعدك، ما نروحش. سيد احمد، حل الباب، حل. واش نشكي؟ مساء الخير. خديجه. Ça va؟ واش راكي خديجه؟ ما رانيش كاع مليحه. واش بيك خديجه؟ راني هنا، الريح ما يقيسكش. راحت la connexion، en plus كنت ندير واحد ال recherche على واحد ال médicament. إيه، شتي كيف؟ دوك ما عرفتش كاع كيفاش ندير. خديجه، ما نكذبش عليك، من الصباح وانا وهي نحلل فيها. تقول لي صح وتهضر وقالت لي روح، محسوب باش نشتكي، وانا نقول راني رايح دوك نروح وكذا منا باش نشكي، باش تولي يردوا لنا الانترنت، كيف فاهمه؟ D'accord, s'il te plaît. La connexion اليوم عشية تدفق في الدار هكا مت هكا هكا هكا، عندنا وعندكم هكا خديجه. هكا. اليوم la connexion كاينه. داك اسمي اسم جارنا خاطر هو اللي طاينا الويفي، ايه ماكش عارف، هو طاينا الويفي تما و même pas مش حافظ اسمه. سرق في ال connexion وخرج عليا، خرج. راك تهضر معايا هكا صاحبي؟ نوض دوك نجيب لك الامن، نوض. جيب لي الامن، راك تشوف راني حاس روحي face à face مع ال gardien تاع السينيغال. خرج منها، نوض. راك شوية زدح مدحن فيا le choc. اسمح لي خويا، la faute من عندنا، انا نسال. نوض نوض تجري. صح عليلو. سيد احمد، راني عندهم، رحت شفت على الانترنت، قال لك عباك باللي problème عند جارنا. يسمى la faute من عنده. إيه خلاص، روح ليه تهضر معاه. بصح انا عليلو، ياك تعرف بلي انا ما نخدموش هذاك، ما نهضرش معاه. كيف ما تروحش ليه؟ ما دير والو تايا، لا خدمة لا قدمه، ظل قاعد في الدار شاد لي الطفلة 7 سنين. خلاص عليلو، خلاص، انا راني رايح ليه، خلاص خلاص، coupé، خلاص. هاي خلاص، صح. هو نعيط له، نهضر معاه لما نشوفو ما الو. الو، oui. حمد. واش سيد احمد؟ والله غير عيب عليكم. انا واش كاين؟ من البارح حنا بلا connexion. اسمع، نتوما تيليشارجيو بزاف، ديتو لي كاع ال connexion، ما صبتش كاع كيفاه نكونيكتي. انا واش درت؟ بدلت الكود. والله ما تزيدو تدو connexion من عندي، ça va هكذا؟ هكا احمد ها تنكر الخير ها. واش من خير ودي روح. هكا هكا الجيران حمد. ديرو. يعطيك الصحة يا خويا. نمشي. صحة صحة. ليلو. واش كاين؟ واش راك تهضر؟ واش؟ راك عارف واش راك دير؟ تمسخر بيا؟ اسمع شو كاين، حاجة تنجيبك معايا ونندم تمرك. ليلو. واش؟ خصت رجليك، وقيلا وميت لك صباع، على بالك؟ نجيبو نندم، على بالك. اسمع شو كاين، حاجة دوكا باش ما ينوش السيد ندخلو sans mire. ال modem راهو في بيتو، انا اليوم نقرع له المودام. انا دوكا يولي ال connexion عندي في الدار، هو يدي من عندي ال connexion، راك فاهم؟ يا يزرب ازرب، راني خايف. ايوا اي فيقولنا، على بالك حبيت باصينو. اسمع، تمرقتها. تقرب بيها، تقرب بيها وقيلا. راك تشوف، راك تشوف. وقيلا واحد دو جاي. راك تشوف، هذا قاعد تايا، اضرب باش اسكت. ها قلت لك تقرب بيها. اسكت. علاش عرفتي الضالة؟ واش بيكم؟ شكم ديروا؟ كنت تلعبوا غميضه، نجي نلعب معاكم. كلا غميضه، كي تشوفي فينا نريبيتي باش ندخلوا نجيبوا لك المودام من دار الناس، وهذا خوك يمرك. خلينا منها، ولا غير خلينا منها يا حبابا. يسمى انا كيف محسوب، كيف ما فهمتش. دوك انا حنباصي بكم وحدي هنايا، انا كون ماشي خديجة صدقني غير با ما نديروش. مالا bonne nuit. شتو، غير كي ما تكونش كاينه la connexion هكا نتلماو ونقعدوا كيف كيف. صح. علاش ما نديروش بوقالات و des blagues؟ Oui, pourquoi pas. خونا سيد احمد، تفضل، واش كاين فما؟ سيد احمد، سيد احمد، سيد احمد، سيد احمد. جيران، نسك فيه جيران. ردي عندي بزاف حكايات انا، ان شاء الله حكاية لو كان نحكيها ما نعاودهاش. اه يبدا ابدا. معليش، vas-y. واحد الخطرة واحد قال له شيخ ارسم. بصح كملها، سمعوا. وبعدين قال له ارسم، قال له كي نقول لك. صدقني ما فهمت، ايه وش؟ قال له ارسم، بعد قال له الشيخ، قال له واش رسمت؟ قال له.